نفكر على التشخيص نبغي نعطي واحد النبذه قليله على الاسباب ديال ارتفاع الضغط الدموي. شنو هما هاد الاسباب ديال ارتفاع الضغط الدموي؟ لان كاين بزاف الافكار خاطئه في المجتمع ديالنا، واللي خاصنا نعرفوا انه ارتفاع الضغط الدموي راه كاين جوج الانواع. داكوغ، كاين ارتفاع الضغط الدموي الاولي اللي كنسميو حنا لاش تاع اسونسيال، وكاين ارتفاع الضغط الدموي الثانوي لاش تاع سكوندير. الوغ لاش تاع اسونسيال هو المرض المزمن اللي كنهضروا عليه، داكوغ، هو اللي كيلازم الانسان مدى الحياه ديالو، هو اللي منتشر، اللي كيشكل 90%. داكوغ، هاد ارتفاع الضغط الدموي المزمن اللي الاسباب ديالو الصراحه غير واضحه، هي كتبقى عباره عن فرضيات. يعني كاين اللي كيقول لك الوراثه تقدر تكون بنسبه قليله، ولكن خاصه نبغي نخص بالذكر نمط العيش. داكوغ، كتلقى واحد العائله مثلا كلهم عندهم مشكل ارتفاع الضغط، بس يقول لك حنا وراثي. لا، نمط العيش ديال هاد العائله كتلقى الو لو ميم، سيتادير كتلقى هاد العوامل ديال نمط العيش كتؤدي الى ظهور تدريجي. شنو هي؟ كتلقى باغ اكزومبل لا كونسوماسيون اكسيسيف او الافراط في تناول الاملاح. علاش حنا مؤخرا ولينا كنلقى واحد الفئه شبابيه عندها مشكل ديال ارتفاع الضغط الدموي مقارنه مع شحال هادي؟ علاش؟ لاننا نمط العيش تبدل في الاونه الاخيره. الناس كتقبل على المقليات، على الاكل الغير متوازن في الطاقه، على المصبرات الى اخره. دونك بدينا كنشوفوا ان ارتفاع الضغط الدموي ولا كيظهر في واحد السن مبكر. ثم من العوامل الاخرى كتلقى نفس الاسره عندها نفس الاكل الغير متوازن، كتلقى الوزن الزائد، كتلقى قله الرياضه، قله الحركه، او تعرض للضغوطات والانفعالات. دونك هاد المشاكل هذه كلها، ثم التدخين كذلك كيعطينا واحد لو ساندروم ميتابوليك وكيؤدي الى ظهور تدريجي لارتفاع الضغط الدموي. هذا هو يعني نقدر نقول لك فرضيات اكثر من الاسباب اللي كتؤدي لهذا المرض المزمن. الوغ هذا الشق الاول. الشق الثاني هو كتشكل نسبه قليله سكون ابل اش تي سكوندير، هي واحد ارتفاع الضغط الدموي اللي ناتج عن امراض معينه وليس بمرض مزمن. سيتادير كو الا مشينا داوينا داك المرض المسبب كينتهي المشكل ديال ارتفاع الضغط الدموي. هاد الشق من ارتفاع الضغط الدموي بزاف الناس ما كيعرفوش، وسورتو كنلقاو عند الناس الصغار. مثلا كيجي عندك مريض سن صغير وعنده واحد ارتفاع حاد في الضغط الدموي، واخا كياخذ الادويه ما كيقدرش يضبطو. دونك هنا كنفكروا في هذه الاسباب. الوغ من بين هذه الاسباب بعجاله كاين ارتفاع الضغط الدموي. اولهم هو لاشتاغينو فاسكولار، وهذا واحد ارتفاع الضغط الدموي اللي هو ناتج عن واحد التضيق في شرايين الكلاوي. داكوغ، الكلاوي ديالنا فيهم واحد العريقات، سبحان الله كاين واحد الجهاز كنسميوه لو سيستيم رينين انجيوتونسين الدوستيرون. دونك هذا الجهاز شنو الدور ديالو؟ الدور ديالو انه كيقوم بمراقبه هذا الضغط الدموي. داكوغ، دائما تيكون في واحد المعدل منتظم. دونك ملي كيكون تضيق في الشرايين كيتم افراز هاد الهرمونات، كتم فرط في الافراز ديالها، مما يؤدي الى ظهور ارتفاع الضغط الدموي. دونك هذا هو لاش كنسمح لنا لاش فاسكولار اللي متعلقه بالشرايين ديال الكلاوي. ثم كذلك كاين بعض الامراض، او نقدر نقولوا هناك غدد في الجسم ديالنا. هاد الغدد اللي كتفرز واحد الهرمونات هي كتلعب دور كبير. هاد الهرمونات هذه مثل لو كورتيزول، الادرينالين، لا نورادرينالين، اللي كذلك كتساهم في المراقبه ديال الضغط الدموي. ملي كتصاب هاد الغدد ببعض الاورام، هنا كتشكلنا مشكل ديال ارتفاع الضغط. ومن بين يعني من اهم هاد الامراض ديال الغدد كنهضروا على الغده، او نقولوا لا غلاند سورينال، كتسمى الغده الكظريه. هاد لا غلاند سورينال هي عباره واحد الغده كتجي فوق الكلاوي، هي صغيره ولكن الدور ديالها كبير، كتفرز واحد الهرمونات اللي هي مهمه جدا. دونك الا مشات تقاصتنا ببعض الاورام بحال لادينوم دو كون، بحال لو فيوكروموسيتا، دونك كيف ما قلت لك هاد الهرمونات كتفرز بواحد الشكل غير طبيعي، كتعطينا ارتفاع الضغط الدموي بميكانيزمات مختلفه، سواء تضيق القطر ديال الشرايين، سواء الاحتفاظ بالماء والاملاح في الشرايين. كذلك هناك سكون ابل ساندروم دو كوشينغ، متلازمه كوشينغ، هي اورام حتى هي كتفرز واحد الماده اللي سميتها الكورتيزول. داكوغ، دونك من بينها ومن اهمها كنهضروا على لا دونوم ايبوفيزير، ou bien ce qu'on appelle الغده النخاميه، فوالا الورم اللي كيتعلق بالغده النخاميه. دونك كيفرز بواحد النسبه كبيره ديال الكورتيزول اللي كتؤدي الى ظهور هذا المشكل ديال اش تي. كذلك من بين الاسباب الاخرى كاين مشاكل كتعلق بالكلي بحال القصور الكلوي. ما نساوش بعض الاستهلاكات ديال الادويه، هذه زعما نقطه مهمه. مثلا الاستهلاك المفرط ديال المضادات الالتهاب كذلك كتؤدي الى ارتفاع الضغط الدموي. لي كورتيكويد، فوالا كاين بعض الناس اللي عندهم مشكل ديال التنفس او مشكل ديال امراض مزمنه كيضطروا انهم ياخذوا لي كورتيكويد. هذه كورتيكويد مع المده
كيؤدي الى ظهور ارتفاع الضغط الدموي. لهذا هاد الناس خصهم يراقبوا الضغط الدموي ديالهم باستمرار. ثم كاين كذلك لي زابيتود توكسيك. لي زابيتود توكسيك بحال الاستهلاك الكحول، المخدرات، لا كوكايين الى اخره. هادو كلها من الاسباب اللي كتؤدي الى ارتفاع الضغط الدموي. كذلك مشاكل في الغده الدرقيه وما الى غير ذلك. داكوغ دونك واضح. الوغ هادو اللي ذكرتي لينا دابا في الاول تكلمتينا على لي فاكتور دو ريسك او عوامل الخطر، ابخي على الاسباب ديال لاتونسيون. ودابا غادي ننتقلوا الى المرحله المواليه اللي هي التشخيص. نعم. الوغ بالنسبه للتشخيص ديال ارتفاع الضغط الدموي حنا كنسميوه المرض القاتل ولا المرض الصامت. مرض صامت لا ما عندوش اعراض. داكوغ هذا هو اللي كيخلي الناس انهم ما ياخذوش محمل الجد. داكوغ الاعراض ديالو يقدر يكون لو باسيون اسيمبتوماتيك ما عنده حتى شي اعراض. داكوغ ولا عنده شي حاجه يقدر يحس بواحد الالام في الراس، يقدر يحس بالتصفار في الودنين، لي زاكوفين او الرعاف لي زيبيستاكسيس. يعني في بعض الحالات كيجي عندك المريض يقول لك انا جو مي سون تري بيان، انا ما عندي والو. كتقيس له لاتونسيون كتلقى 18. كنقول له دير واخا ما عندك حتى شي حاجه ولكن راه هنا عواقب خطيره. يعني دائما الاعراض ديال ارتفاع الضغط الدموي غير متكافئه مع الخطوره ديالها. داكوغ دونك ملي كنبغيو نشخصوا هذا المرض اول حاجه نهضروا على قياس الضغط الدموي. الوغ بالنسبه لقياس الضغط الدموي نقدروا نقولوا اول حاجه شنو هو التعريف ديال الضغط الدموي بالارقام. دونك حنا ملي كنجيو نعبروا اول حاجه خصنا نلتزموا بمعايير القياس. داكوغ المعايير ديال القياس المريض ماشي جا عندي انا واقف كيهضر ستريسي هذا كنعبر له 15 كنلقاه فوزيت هيبرتوندو. لا، خاصو ضروري يرتاح او موا واحد 5 مينوت، ما يكونش كيهضر. داكوغ ما يكونش خدا ان كافي جوست افون، ما يكونش خدا ان تي دي زيكسيتون. حاجه مهمه. داكوغ اكزاكتومون. ونعبروا له على اليمين وعلى اليسار ديالو ثم نخليوه يرتاح واحد دقيقه حتى دقيقتين نعاودوا نعبر. الوغ ملي كنلقاو الارقام ديالنا 14 للفوق بالنسبه لو شيفر سيستوليك يعني الرقم العلوي و9 للفوق بالنسبه للرقم السفلي، هنا كنقولوا بان هناك ارتفاع الضغط الدموي. داكوغ يعني 14 للفوق و9 للفوق فهو مشكل ارتفاع. لكن السؤال مطروح واش انا اون فوا كنلقى 14 للفوق 9 للفوق واخا عاود تعبرتها المره الثانيه والثالثه كنقول بان انت عندك مشكل ديال الضغط الدموي. هذا واحد نقطه مهمه صراحه. كاين لي سوسيتي سافونت لي ريكومونداسيون ديال لي سوسيتي سافونت اللي ريكوموند اللي كتاكد على استعمال وسائل التشخيص. هاد وسائل التشخيص مهمه بزاف. دابا نقول لكم علاش. لانه المريض بعض شي مرات كيدخل الكابيني داكوغ كتقيس له لا طونسيون ديالو كتلقاها 18 كيجي ولا كيدخل اون ستركتور اوسبيتاليير مثلا 18 ابري كتلقاها 17 ابري كتلقاها يعني ما كتهبطلوش ولكن هو في دارو كتكون عنده 12 13. الوغ هاد النوع ديال ارتفاع الضغط الدموي ما معروفش بزاف. كنسميوه حنا ارتفاع الضغط الدموي ديال الوزره البيضاء لاش بلوز بلونش. المريض كيشوف الطبيب كيتخلع داكوغ لا اراديا كيتخلع كيطلع لا طونسيون ديالو. دونك هنا باش كنتفاداو هاد المشاكل وباش كنديروا واحد التشخيص دقيق كنحاولوا ما امكن نستعملوا واحد الوسيلتين اللي هي مؤكده عليهم يعني من لي سوسيتي سافونت اللي هو لو اولتر تونسيونيل ou bien les automesures. شنو هو الاولتر تونسيونيل؟ الاولتر تونسيونيل هي واحد لاباري ديال 24 ساعه تيركبها المريض لمده 24 ساعه كتعطينا العبارات ديال النهار والعبارات ديال الليل. داكوغ وكتعطينا تشخيص ديال يعني تشخيص دقيق. يعني لقينا اكثر من 40% ديال لي ميزور طالعين دونك كنقولوا بان هذا مشكل ارتفاع الضغط الدموي ما كاينش. ثم لي زوتوميزور بعض الشي مرات كنقدروا نعتمدوا فقط على العبارات ديال المريض ديال اللي عنده في الدار على حسب لاباري اللي عنده في الدار. داكوغ كنطلبوا منه يدير لنا 3 ميزور في الصباح 3 ميزور في العشيه لمده 3 ايام. داكوغ دونك كنديروا لا موين ديالنا. الوغ لا موين ديالنا الا كانت اكثر من 13 ونص بالنسبه لشيخ سيستوليك واكثر من 8 ونص فكنشخصوا بالتاكيد مشكل ديال ارتفاع الضغط الدموي.